بها وإكراهاتها. جيهان بلالي، محمد مربوح، ربيع العيدوني، العربي الخيار، وأمين عذراوي. والتفاصيل. إلى شمال المملكة حيث تمكث عائلة المزوي، عائلة تعاني جراء اختفاء الأب، غياب غامض خلف تبعات جمة، اضطرابات نفسية للأبناء وظروف صحية عصيبة تمر بها الأم، فيما المستوى المادي للأسرة تدهور بشكل غير متوقع. أنا نقول الإدارة ديا كنفتش على راجلي اللي اختفى في شهر 3 في 12 في 2012، جا موراه شي واحد ومشى معاه من تما رجع. الله يرحم الوالدين اللي شافه ولا جاب عليه الخبر في شي بلاصة، يعني التلفزيون ولا الرقم اللي على الشاشة. ولا كنت كتشوفني راه ولادك توحشوك والوالدين ديالك وحنا كلشي.